لا يبقى منكم إلا الأندر فالأندر. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. جاء في أصحاب الإمام المهدي عليه السلام في آخر الزمان على أنه لا يثبت منهم، لا يبقى منهم، لا يصبر منهم إلا ثلة قليلة طيبة مباركة. نعم، سينصره كثر، ولكن لا يصدق منهم ولا يثبت منهم ولا يصبر منهم إلا ثلة قليلة مباركة، كما وصفتها الآثار: لا يبقى منكم إلا الأندر فالأندر. نعم، جاء في الأثر: والله لتغربلن ثم لتغربلن ثم لتغربلن ويسقط من الغربال خلق كثير ولا يبقى منكم إلا الأندر فالأندر. نعم، يسقط من الغربال خلق كثير فلا يبقى إلا الأندر فالأندر. وجاء أيضا: لا بد لصاحب هذا الأمر من غيبة حتى يرجع عن هذا الأمر من كان يقول به. الله المستعان. يعني أناس ورجال نظروا لهذا الأمر، رجال اعتقدوا هذا الأمر، رجال ضحوا وبذلوا لهذا الأمر، فيبتليهم الله بغيبة إمامهم. نعم، يبتليهم الله بغيبة إمامهم ويسقط من الغربال خلق كثير لا يثبتون، وكأن أعمالهم لشخص هذا الرجل ما هي لله جل جلاله، وكأن تحركاتهم ونفقاتهم لشخص هذا الرجل فقط ما هي لأجل الله جل جلاله. فلذلك سبحان الله حتى يرجع عن هذا الأمر من كان يقول به، من كان يعتقد به، من كان يدعو له، من كان ينظر له. وجاء أيضا في أثر ثالث قال: إن لصاحب هذا الأمر غيبتين إحداهما تطول، أي أن هناك غيبة قصيرة من ثم يعود مباشرة، وغيبة التي قبل بيعة الركن والمقام تطول هذه الغيبة، فتكون فيها يحصل فيها الناس ويغربلوا ويميزوا ويمحصوا، فلا يبقى منهم سبحان الله إلا صفوة الصفوة. قال: ماذا؟ إن لصاحب هذا الأمر غيبتين إحداهما تطول حتى يقول بعضهم مات. وقد سمعنا من قال أن سيدي مولاي قد مات. نعم، سمعته بأذني. وبعضهم يقول قتل، وبعضهم يقول ذهب، فلا يبقى على أمره من أصحابه إلا نفر يسير. لا يبقى على أمره من أصحابه إلا نفر يسير. الله المستعان. لا يبقى من أصحابه الذين صافحوه وعانقوه إلا نفر يسير. لا يبقى من أصحابه الذين عايشوه وخالطوه إلا نفر يسير. لا يبقى من أصحابه الذين عرفوه وخبروه إلا نفر يسير. لا يبقى من أصحابه الذين واكلوه وشاربوه سفرة واحدة إلا نفر يسير. لا يبقى من أصحابه الذين تتلمذوا على يديه وتربوا على يديه إلا نفر يسير. نعم، لا يبقى من أصحابه الذين عاهدوه وواثقوه إلا نفر يسير. الله المستعان. فالله الله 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 يا أصحاب العهود والمواثيق، من نقض العهود ونكت المواثيق الله الله.
الله الله يا مهاجرين من الرجوع، الله الله يا مهاجرين من التقهقر، الله الله يا أنصار من خذلانه، الله الله يا مهاجرين وأنصار في ابن بنت رسول الله. الله الله. ألا تذكرون ذاك الموقف ونحن بين يديه، ذاك الموقف الذي قال فيه: لا تخذلوني كما خذل الحسين. نعم، قالها: لا تخذلوني كما خذل الحسين. فأجبناه صادعين صادحين مجلجلين بالتلبية: لبيك يا ابن بنت رسول الله، لبيك لبيك لبيك. فأين تلك الصرخات؟ أين تلك الاستعدادات؟ أين تلك العزائم؟ أقول لمن انتكس على عقبيه وهو يعرف نفسه: أتذكر مناداته لك بأحب الأسماء والألقاب إليك؟ أتذكر يوم أن تبسم في وجهك وقربك منه؟ أتذكر يوم أن اختارك وقدمك على غيرك لتكون من تلاميذه من أصحاب العصب؟ أتذكر تلك الأيام المباركات، الأيام الخالدات، أيام الدورة، يوم أن كنا بين يديه نتنفس أخلاقه ونرتشف علمه؟ أتذكر تلك الهدايات؟ أتذكر تلك الدروس الفريدات النيرات؟ أتذكر درس أصحاب الكهف يوم أن كان يعرض؟ أتذكر حينما كان يتأمل السيد فينا ودموعه تنهمر على خديه سعادة وفرحا بك وبنا؟ نعم، كان يرانا أمل هذه الأمة المرتقب. أتذكر يوم أن كان يؤمنا في تلك الصلوات الخاشعات الباكيات؟ أتذكر تلك الآيات والكرامات التي كانت تقع ربطا لقلوبنا وتثبيتا لأركاننا من أن نحيد عن هذا الأمر؟ أتذكر يوم التخرج من الدورة ودموعنا تسيل سعادة وفرحا بذلك الفضل الكبير وذلك الفوز العظيم؟ أتذكر العهود والمواثيق يوم أن صافحت أيدينا يده معاهدين الله على الصبر والثبات على هذا الأمر؟ أتذكر يوم أن حذرنا بعد أن رأينا تلك الآيات والكرامات من الانتكاس على أعقابنا؟ أتذكر يوم أن كان يفاخر بنا ويراهن علينا؟ فأقولها محملة حسرة وألما على من انتكس على عقبيه. أتذكر مخاطبا لشخصه وهو يعرف نفسه: أتذكر يوم أن اختارك للهجرة من بين الكثير؟ أتذكر يوم أن جلست بين يديه وهو يشنف أذنك ويغسل قلبك بتلك المواعظ والنصائح والهدايات لطريق الهجرة؟ أتذكر يوم أن ودعك وفوجك مهاجرا في سبيل الله؟ أتذكر طريق الهجرة بمغامراتها وبوعورتها ومشقتها وتعبها؟ أتذكر أيام الرباط، أيام الهجرة، تلك الأيام المزكيات للنفس والمطيبات للقلب؟ أتذكر تلك الدروس، دروس السيرة والحديث والفقه والجهاد التي كنا نرتشفها صباحا مساء؟ أتذكر حينما كان يتواصل بنا صوتا وصورة وكان يخصك بالسؤال يا من انقلبت على عقبيك؟ كان يخصك بالسؤال، يتفقدك ويطمئن عليك ويسأل عنك. فبالله عليك، لماذا تخلفت عن موكب النور؟ لماذا انطفأ مصباحك؟ لماذا تقهقرت؟ هل قصر في حقك؟ لماذا انقلبت؟ هل كذب عليك؟ لماذا انتكست؟ هل طال عليك الأمد؟ هل تأثرت بواقع الناس البعيد عن هذا المنهج المشع الساطع؟ بالله قل لي، لماذا قسى قلبك؟
أين هو إيمانك؟ أين هو يقينك؟ أين هو صبرك؟ أين هو ثباتك؟ أين هي نصرتك؟ أتلاشت بسبب شبهة؟ بالرواحة لثانية واحدة فقط، وهو في ساحة الجهاد في ميدان المعركة وسيفه بين يديه يذود عن حياض الإسلام. نعم، يذود عن
المحتاجون له. ثبتنا الله وإياكم، اصطفانا الله وإياكم، اختارنا الله وإياكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.